شو اسمك؟ جعفر. صفقة لجعفر. جعفر ايش راح تسوي؟ تغني شعر شنو؟ لا اغني. يلا قرب المايك كلش عن شي قربه. يلا. هواء يريد. شو تريد؟ يلا. اي عدم الابعاد كانت عذبنا الابعاد نار القلب زاد لو تلحق علينا لو نصبح رماد مشتاق لانفاسك والطيبة احساسك حاولنا نسيانك وش نسوي ما فات ومن غبت عني الهم كتني وينك تعال لا تعذب الفرقة مشتاق للملقى والبعد طال طال ما نقدر بدونك وداعت عيونك لو تلحق علينا لو نصبح رماد. هسه اقدر اخذ راي يحيى. اي ممكن. شنو رايك يا يحيى؟ لا يخبل بعمره. بس انت ما تجامل بعمره. شنو رايك؟ يخبل ما شاء الله. علاوي. الله يوفقه. الله يجنن. صدق؟ حلو؟ يجنن والله. يعني اذا تروح على اذا يجيك تكتب له؟ مبدئيا ايه؟ يعني اذا انت اهلك وياك؟ بس اطلع من الحلقة تواصل وياك، لك audio هديه مني لك. الله. اكو هديه؟ نسمع صفقة يعني اجت هديه. يعني اليوم من علي رياض علي رياض هديه. وهاي هديه من عندنا. يلا نسمع صفقة له. هديه من عندنا وصفقه لك.